مرحبا بنات حبيبات، رجعت وياكم ويا اكبر box من شي ان اشتريته، وان شاء الله هذا بارتي الاول. راح تعالوا خلينا نشوف انا وياكم شنو اللي اخذته، وان شاء الله انتم هم تستفادون من عنده. okay، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وفعلوا الجرس حتى اي شيء انشره اني يوصل لكم ان شاء الله. شكرا لكم على المتابعة. طلبت هذا المرة الثانية، كلش حلو وكبير. طبعا المرة الثالثة هم راح اطلبه لعائلتي. وطلبت هذا للشعر، ان شاء الله يكون واضح لكم. كلش حلو، نوعيته ممتازة 100%. اخذت هذا بنات، هذا من اسوي معجنات حتى احطه على الميز، وكل شي جودة مالته تجنن كلش. انا جبت اثنين وبعد مع الاسف طلع كلش صغير الحجم مالته، رغم اني طلبت size medium مثل ما موضح لكم. شوفوا يا بنات، نصيحة اذا تريدون طلبوا large او اكس لارج يكون افضل. بعد هاي اني فاتحته كلش صغير كلش، بس شنو ينغسل ويخبل الجودة مالته والله. وان شاء الله راح اشتري ال large همينه او اكس large، العفو. وهاي اشتريته للتواليت وانتو كرامة، باب التواليت كلش حلو. شوفوا شقد حلو زين. واشتريت هاي السفنجة، مجموعة من السفنجات 24 قطعة، كلش نوعية ان شاء الله تكون جيدة، انا ما استخدمتها. وهذا بنات تجي مثل الكابسة حرارية، تكبس لكم الأكياس اللي تظل مفتوحة مثل الباو، الشبس، الأكل، البقوليات. طبعا أنا استخدمتها، تجنن والله العظيم. wow، هيك ينفتح وتحطونه هنا. هاي تحطون هنا البطاريات وتسدوه، راح رأسا هذني اللون الذهبي راح يصير حار كلش زين، كلش نوعية تخبل وانصح بيها والله، كلش كلش مفيدة. جبت هذا الشي همينة جبته، هذا يشيل 10 قطعة تقريبا او 14 قطعة، ما اعرف والله حسب بعد. زين هذا للبيبسي منظمة الثلاجة، كلش حبيته، والكبير همينه كلش كبير. وهذا همينه كيس، العفو الصورة لاصقة مبينة واضحة عندكم. هاي همينه للتواليت وانتو كرامة، وان شاء الله راح احط لكم صورته حتى تشوفونه. هذني كلش حلوات، شوفوا أنا من عشاق الفراشات. شوفوا تيجي مجموعة كاملة وعليها عروضات كلش حلوة من الشي ان. شوفوا هذا اللون يجي ويا ضوء ولاصق. مطرة خير ان شاء الله يا رب العالمين. وعندنا هذني للبردات، يجي على شكل مغناطيسية. طلبت 4 لأن أنا عندي 4 بردات. شوفوا بنات الجودة تجنن. اكو لون ذهبي واكو فضي واكو لون ابيض، انا اختاريت ابيض لان برداتي ابيض شفافة وحلوة. ان شاء الله من انتقل على بيتي راح اصور لكم اياها اكيد 100%. وعندنا هاي مربعة، هذا راح يكون للمكياج، مثل هنا تحطين ال eye shadow وكريم اساس. كلش حبيت الفكرة وسعرها كلش رمزي منه، كلش حلو. هاي البقية همين اشتريتها، وهاي مع الأسف كلش صغيرة طلعت، مو أني غلط من عندي، أني طلبت رقم size small، طلعت حيل صغيرة، بس راح أخليها ليش هي المفروض تكون للزرعة مالتي، بس ما عليه. هذا هو الغطاء من عندي. هاي المرة الثانية أني أطلب من عنده هاي الأكياس اللي تحافظ على الأذان، عمود السبح لا يدخل مي بأذانكم وتلتهب الأذن الوسطى. هاي المرة الثانية أطلبه زين، والجودة مالته حيل حيل عالية كلش نوعية. وهذا. اي بنات، وهذا مرة ثانية طلبت من عنده. شوفوا قطعتين، راح اطلب بعد من عنده لعائلتي. كلش نوعيته زينة مثل ما فهمتكم بذاك. شوفوا ايش طلبت. هذا اكثر الشغلات انا حبيتها، صح كلش صغيرة بس wow، فد شي روعة والله العظيم. بعد جمال، بعد جمال. خليني افتحها وياكم. طبعا انا ال box فاتحته قبلكم لان انا ما اتحمل بصراحة. شوفوا الجمال، ما شاء الله، صلاة النبي، رغم صغره بس يجنن بنات. باعوا، يجي من هنا لاصق، تبخرونه تلصقونه على الباب. انا هنا بالمانيا عندنا ممنوع واحد يدق بسمار وهذا، فاشتريته هم عمود اللاصق مالته. باعوا، رغم حجمه كلش صغير هيك يدق. باع يا عمري، بعد جرس حيل صغير حيل، بعد كف ايدي، كبر كف ايدي، بس حبيت والله، حبيت كلش. يعني منتجات شي ان روعة روعة. وهذا الجهاز اشتريته لمنظف الخشم. شوفوا مثل ما واضح بالصورة، تفضلوا شوفوا. وهذني اشتريتهن يعني ذاك الفيديو راويتكم، اشتريت خزانة لحافظة اللي عندنا اياهن. sorry، هم تعال حتى نسيت شو احكي، مال الشاحن. بس هسه هذا شديهن بيه حتى يصير خربطة، يجي 10 قطع، والنوعية كلش زينة. ها مثل ما موضحت لكم، ها كلش نوعية زينة.